عبالي الموضوع صار جاهز والموضوع صار شي خرافي، يعني بدها وحدة شي فاخر على الآخر. كل سنة وانتم سالمين، يسعد لي اوقاتكم احبابي اصدقائي، ان شاء الله تكونوا بخير، رمضان كريم وينعاد عليكم الصحة والعافية. خلونا نبدأ الفيديو تبعنا بالصلاة على سيدنا محمد، واحلى فيديو واحلى قرص معروك رح نعمل اليوم مع احلى شيف احمد. تابعوني. بحضرلكم قرص معروك رمضاني شي فاخر على الاخر، تبلة كويسة ونكهة طيبة ان شاء الله رح تعجبكم. عندي اليوم 6 كاسات طحين من 6 ل5 حسب ما تحتاج العجينة. عندي معلقتين لبن كبار، عندي معلقة صغيرة محلب، عندي معلقة صغيرة شمرة، عندي نص قالب زبدة، عندي بيضة، عندي ربع معلقة ملح، عندي معلقة صغيرة بوكن بودر، عندي معلقة ونص خميرة سريعة، وعندي كاسة ونص مي فاترة، وثلاث ارباع كاسة سكر، ونص كاسة زيت نباتي. رح نبلش طريقة العجين ورح نشوف شلون. عندي كاسة ونص مي فاترة، هي كاسة، هي نص. عندي ثلاث ارباع كاسة سكر، وعندي معلقة ونص من الخميرة سريعة التحضير، رح نحركهم ونضيف عليهم معلقتين طحين، هلا يا حبايبي مثل ما شايفين هلا معي بنترك العجينة الخميرة لترتاح 10 دقايق، بنغطيها لحتى تتفاعل مع بعضها. هون الخميرة جاهزة مثل ما شايفين عندكم بالضبط. هلا راح نضيف البيضة، راح نضيف الملح، البوكن بودر، الشمرة، محلب، واللبن، والزيت، وراح نحركهم. وهلا مثل ما شايفين بنخلطهم على السوا لحتى تتمازج المكونات مع بعض. بس شفنا صارت الترتيبة امورها تمام، بنضيف الطحين تدريجيا. وهلا بنضيف الطحين تدريجيا وبنحرك كاسة كاسة، بنحرك العجينة اول باول. بس شفنا هون تحركت عن تمام ومزمدة، بنضيف الطحين كاسة كاسة. وهلا يا غوالي مثل ما شايفين بلشنا عجن، وبدها هالك يا مالك. هلا نحن اثناء العجن بنضيف الزبدة وبنحرك سوا، ويا هالك يا مالك. مثل ما شايفين يا جماعة صارت هلا عجينتنا جاهزة. شايفين شلون طرية؟ شو بصير هاي؟ رح نستنى عليها لمدة ساعة ونغطيها ونحطها لحتى تختمر العجينة. تابعونا. هاي عجينتنا صارت جاهزة مثل ما شايفين، منفوخة وشي فاخر على الآخر. هلا راح نمدها بالصواني ويطلع معنا أحلى قرص معروك. أويلي انتظروني. هاي هلا هون هذا الطرف محشي شوكولاتة، وعنا الدهنة لازم تكون بيضة، معلقتين حليب، ونص معلقة صغيرة فانيلا. مثل ما شايفين نوزع هيك. وعندي هذا القسم صادة كمان ندهنهم بنجهزهم. هلا بعد ما زهناهم بالسمسم وحبة البركة، هي الصادة وهي عندي الشوكولا. هلا راح نحطهم بالفرن مع طنجرة مي مغلية لحتى نبخره على طريقتنا الخاصة. يعني كل العالم عم تعمل معروك، فأنا خليني أعمله على طريقتي الخاصة، خليني طريقتي تكون مميزة، طريقة مع المي المغلية مبخرة. طبعا لما عم نقول انه بنحطهم بالفرن مع مي مغلية مبخرة بنعيفه لمدة نص ساعة على الفرن، ما بنشغل الفرن،
بس منبخره على حرارة المي نص ساعة. عبالي الموضوع صار جاهز، والموضوع صار شي خرافي، يعني بدها وحدة شي فاخر على الآخر. بعد ما حطيناهن بخرناهن على المي لمدة نص ساعة، حطيناهن بالفرن على حرارة درجة 200 لمدة 20 ل 25 دقيقة ماكسيموم. يعني شايفين هون شو الترتيبة، ندهنهم بالقطر ونرش عليهم الجزلين، بنعملها هيك، بنمسك القطعة من هون هيك، بنشوف هيك طلعوا شلون هيك، يعني النفشة تبعيتها والعجينة شلون امورها كلها تمام، حتى لانه ما عاد جقت مع بعضها ولا لزقت، لان كلياتهم بمجرد ما بتمسكوا هيك عم تطلع. يعني لا تنسونا وتجربونا هالترتيبة هاي. وصلنا موضوع الفيديو، وتعطوني رأيكم مع الشيف فاخر على الآخر. كان معكم شيف أحمد، سلام.